مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوكس تي في. جايز مثل ما بتعرفوا نهار السبت الافران بلبنان قطعت من الخبز، بس الحمد لله تاني نهار رجع مش الحال. بس بما انه صارت مرة ممكن ترجع تصير مرة تانية. كرمال هيك انا اليوم قررت انه نكون عم نعمل سوا خبز عربي وخبز فرنجي. هلا انا رح كون عم بعملهم بفرن على الحطب، بس رح قلكن اذا بدكم تعملوه على فرن على الغاز كيف تقدروا تعملوهم. اول شي رح كون عم نعمل خبز عربي. هيدا الخبز عملته من 3 ايام، شوفوا كيف بعده طري، شوفوا كيف فيكم تفتحوه. اوكي، رح كون عم نعمل مثل هيدا الخبز. اول شي رح نعوز نص كيلو طحين، من بعد رح نحط ملعقة صغيرة خميرة، ملعقة صغيرة سكر، ملعقة صغيرة ملح، نخلط شوي وبنرجع بنحط ملعقتين كبار زيت. صباح الخير. اهلا، صباح النور. وبنرجع بنزيد كباية وربع مي. وبنرجع بنعجن. رح زيد شوية طحين لأن مثل ما شايفين بعدها عم تلزق، وهيك العجينة بتكون منا ناشفة كتير وبنفس الوقت ما عم تلزق على الآخر. نحن هيك بدنا اياها. رح نحطها بالجاط ونغطيها بكيس، وهلا بنتركها لمدة نص ساعة وبنرجع نشوف شو بنعمل. هلا رح نجهز لخبز الفرنجي. رح نعوز اول شي بحدود 920 جرام من الطحين، يعني 8 كبايات. هول 920 جرام. نرجع بنحط 8 ملاعق حليب كبار، ملعقتين خمير كبار، ملعقتين سكر كمان كبار، نص ملعقة صغيرة ملح. هلا بكباية بدنا نحط فيها ملعقتين حليب ومنعبيها مي. نص كباية زيت، وبنرجع نزيد كبايتين مي دافين، بس بدنا نخلط شوي بالاول. هاي اول كباية مي. هلا انا هون ما اضطريت استعمل كبايتين المي، استعملت تقريبا كباية وربع. مثل ما شايفين طلعت معنا العجينة. هو كل نوع طحين بيختلف شوي صغيرة بكمية المي اللي بده اياها، فنحن بدنا العجينة تطلع هيك. وكمان هلا بنغطيها ونتركها لمدة نص ساعة. بهالوقت بتكون خمرت عنا العجينة الخبز العربي. هلا بنحط الطحين على الطاولة، بنجيب العجينة بنحط عليها طحين ونبلش نفردها. العجينة ما كتير تكبروها اللي بناخدها من الجاط، مثل ما شايفين هول الخبز. وانا بفضل انه الخبزة تكون معكم بهيدا الحجم. من بعدها بدنا نجيب حرام اكيد يكون نضيف، وبدنا نغطيهم لمدة ربع ساعة. بعد ما جهزنا الخبز العربي رح نبلش بالخبز الفرنجي. العجينة لازم يكون وزنها 90 جرام. بنلفها بنشيلها وبنحطها بالصينية.
بعد ما لفيناه هون بنجيب كيس وكمان بنتركهم يرتاحوا لمدة 3 ساعة. وهيك بنكون خلصنا عجن من الخبز العربي والخبز الفرنجي. صراحة كتير تعبت. هلا مثل ما شايفين عمو جورج عم بحملنا الفرن، وهلا بنشوف كيف لازم تكون النار وقت نكون عم نحط الخبز العربي وكيف وقت نحط خبز الفرنجي. هلا انا ريحتهم زيادة عن اللزوم، بس انتو فيكم تريحون بس لمدة 20 دقيقة 3 ساعة. اول شي مثل العادة بدنا ننظف الفرن من فوق. وهلا رح نشيل الخبز ونحطهم بالاخر حد النار. خبز العربي لازم تكون النار والعانة فيه. اذا انتم بدكم تعملوه على الغاز بتحطوا الخبز على المقلاية بتحطوه على نار شوي قوية. وهلا بنشوف كيف الخبز الفرنجي بنرجع بنعمله. مبينتكم بتبلش تنفخ، ما بعرف اذا مبينة. نفخت. هلا رح نقلبها لتاني مال. شايفين؟ شوفوا هيدا خبز الفرنجي، شايفين كيف نفخه؟ هلا نحن اللي عم نعمله عم نحمل فرن ونرجع رح نحط الصواني لمدة 20 دقيقة. انتو اذا بدكم تعملون بالبيت بتحطون بالفرن على حرارة عالية لمدة 20 دقيقة. هول خبز الفرنجي اللي طلع معنا، شوفوا. يلا خلونا ندوق. صراحة هلكت. شوفوا الخبزة، وهيدا خبز الفرنجي طلعوا. هلا خلونا ندوق. رح اكل انا. هيدا قبعة الخبز وهي خبزة الفرنجي. هون عنا بيض، هن كان لازم احطهم بكيس لحتى ما تقرقد، بس يلا ماشي الحال. العجينة كتير خفيفة. خلونا ندوق خبز الفرنجي مع لبنة. واو عن جد رائعة. وهيك ما بقى بتعتلوا هم نقطع الخبز ما نقطع الخبز، انتو بتكونوا مش فرقانة معكم. اكتر ترويقة ممكن تاكلوها. خلوني بس اعطيكم نصيحتين. اول نصيحة هي انه خبز الفرنجي لما بدكم تحطوه على الصينية حطوا تحته ورق زبدة احلى، لانه كعبة بيلزق على الصينية. وشو بعد بنصحهم يا عم جورج؟ واذا حدا بده يعملوه على الحطب اهم شي تكون النار خفيفة. اكتبوا لنا بالكومنتس شو بتحبوا اني بعد اعمل، انتو بس اطلبوا. عم جورج سلم ايدك. يعطيك العافية يا خليل. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.